ازيكم عاملين ايه الاخبار؟ النهارده احنا هنفتح رابنزل. اوكي، رابنزل انيميتر. آه زي ما انتم شايفين هي هاي كوبي للكولكشن الانيميتر بتاع ديزني. هوريكم العلبة مرسوم عليها الشخصيات. هنا بيشرح رابنزل، بيشرح اللي اخترع شخصية رابنزل، وهو ده الميزة في العروسة دي، انها مش هاي كوبي عادي، هاي كوبي ويعني انا مبهورة بصراحة بيها جدا، لان الماتيريال بتاعتها حلوة قوي، وزي ما احنا شايفين هم كاتبين انفورميشن اصلا عن الشخصية بتاعت رابنزل واخترعت ازاي ومين اللي اخترعها وكل المعلومات دي. وادي الصورة بتاعت الرسم. الرسمات جميلة جدا، العلبة حلوة قوي. انا النهاردة هوضح لكم كمان الحجم، عشان كان في ناس بتسأل على الموضوع ده. احنا طبعا هنفتحها ونشوف الحاجة من جوه، انا بس بوريها لكم اهي في العلبة. طيب نبدأ بقى نفتح. طيب قبل ما افتح الاول انا عايزة اصور العروسة، ابين الحجم بتاعها. احنا عندنا دي الانيميتر، لو نشوف كده اعتقد واضح قوي دلوقتي الفرق عامل ازاي. اللي جنبها دي رابنزل الاصلية، الحجم بتاع باربي. اوكي زي ما احنا شايفين دي رابنزل الاصلية حجم باربي، وادي باربي اهي معانا علشان اهي. بصوا كمان هي هي اطول من باربي. تمام، هوريكم بقى الثلاث عرايس كده. طبعا دول الصغيرين، فواضح قوي الفرق ما بين عروسة صغيرة والعروسة الكبيرة. الباربي بتكون فرق اهو باين في الطول، انا سنداها علشان ما يبقى باين الطول كويس اهم. التلاتة واضح ان حتى الرابنزل اللي هو انا بقول عليه حجم باربي هي حتى اطول شوية من باربي. اهو، وادي الصورة اللي بتوضح فرق الحجم طبعا شاسع جدا. العروسة الانيميتر حجمها كبير وتقيل. الاصلية انا وريتها لكم في فيديو فات، واللي يحب يشوفها تاني ابعت الصورة، يحب يشوف الأصلية ويشوف المقارنة ما بينها وما بين الهاي كوبي شكلا وحجما وكل حاجة. هي تقريبا نفس الحجم الأصلية، بس العروسة نفسها وزنها حوالي كيلو 900 وحاجة جرام. تقيلة، عروسة تقيلة يعني. تمام، والعروسة دي برضو تقيلة بس الأصلية أتقل شوية. اهو ده كده بالنسبة للأحجام. نحط لكم برضو الأنيميتر الأصلية الصغيرة اهي. طيب يلا بينا بقى نفتح العروسة. احنا فتحنا العلبة، طلعناها من العلبة اهي. لسه هفتح لكم طبعا الحاجة.